سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى باش تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع هاد البرد الشتوي ديال اليوم ان شاء الله كنرحب بكم بعد في القناه ديالي امل الهتاج. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طواجين بالدجاج والفريت، ونرافقوا بشلايضه ديال الخضره، وهانتوما معايا حتى الاخير. دابا غندير البصله هي الاولى في الطاجين، غندير مع العطريه ديالي. هانتوما معايا عندي 2 ريوس كبار ديال الثومه، ندير نص معلقه صغيره ديال الهريسه، نص معلقه ديال البصل، الملح على حسب الذوق، عواشقه السكنجبير، عواشقه ديال الخرق ومرق. عندي عاشق كبيره ديال القزبر ومعدنوس. غنحرك هادشي مزيان حتى يتخلط ليا. زدت عليه كاس ديال الزيت، يعني كاس غير صغير ماشي كاس كبير. غنخلطو مزيان. صراحه جا زوين، طويجين خفيف، الشليضه ديالو تاهي جات زوينه بالخضره. حاشا عادي وصافي، يعني بالنسبه اللي كيبغي الطاجين احسن حاجه. دابا نصفي فوق منو الدجاج ديالي، نقادوني. وغادا نرجعو يتقلى حتى يتقلى ليا مزيان، وندير عليه الزيتون ديالي ونرويه بكاس ديال الماء اللي غندير فيه صافي. وانتم كتبعوا معايا. دابا من بعد ما تقلى ليا راني درت فيه الزيتون كما شفتوا، ودرت فيه كاس ديال الماء، ونخليه حتى يتشرب ليا شويه ونحيدها. عندي هنايا 250 غرام ديال الرسولات. هذا ديك القريعه دايره فيها شويه زيت الروميه، شويه زيت بلديه، داير فيها واشق ديال الخل وشويه البزار، شويه الملح. هاد الخليط هذا هو باش غادا نرافق هذا الخضر ديالي والرسولات. عندي علبه ديال الذره، عندي علبه ديال الطون اللي صفيته من الزيت ديالو حيدته، وغادا ندير معاه 3 المعالق ديال المايونيز الصغار، كنخدم بالعشق معلقه صغيره. صراحه جات خفيفه وزوينه، منكتجبنيش لادا بالخضر بزاف كاع، حسب بناتي نتوما مكيبغوش ياكلوا ليا خضره. وندير معاها دابا 3 المعالق. غادا نخلط هادشي مزيان. انا راني سلقتها بشويه ديال الملح ودرتها في الثلاجه حتى بردات ليا، باش جبدتها والخضره كلها ديالي سالقاها بشويه الملح. ما في السلق ما كنسلقهاش بزاف باش ما تخسرش ليا. انا ناخذ عاوتاني داك الخليط، غندير هنايا كل نوع من الخضره ندير فيه تقريبا 3 المعالق 3 المعالق. عندي شويه خيزو، شويه اللوبيا خضراء، عندي بصله مطيشه، عندي شويه بطاطا، شويه الجلبانه. كنقدر نزيد فيها حتى الخيار وشحال، يعني النوع اللي بغيتو في الخوص، النوع اللي بغيتو كتقدروا تزيدوه. دابا غادي نستف معكم الخضره ديالي، وندير معاه حتى البيض راني سلقته. دابا نبدا نقاد فيه.
انا بصراحه كنفضل نخدم بيدي، يعني كنشارك معكم داك الشيء من الاول. كنفضل نخدم باليد ديالي احسن ليا من المعلقه وداكشي. كاين اللي عاوتاني كيبغي يدير الروز حتى هو كيجي زوين. انا عندي بنتي يعني مكتبغيش ليا الروز، كنفضل ندير لها هادو باش تاكل فيهم شويه حقاش مكتبغيش تاكل ليا. وغادا نبدا نشكل في الخضر ديالي كما شفتوا. انا راني درت المطيشه هي الاولى في القناه. غادا ندير من وراها اللوبيا كما شفتوا. نديرهم فيهم كاملين. انا هنا غلطت، خاصني ندير اللوبيا من الجهه الاخرى، درتها هنا ركشاش حيدتها وبدلت على حسب الالوان باش ما يجينيش كلشي قريب. ندير حداها البطاطا تانية. كنتمنى باش تعجبكم، متنسونيش من ابوني ديالكم، التعليقات الزوينين كتجيني من عندكم. كنشكر بزاف الناس اللي كيدعموني كيشاركوا معايا القناه ديالي اللي هي امل ريتاج. كنتمنى باش هادشي اللي كيكون نديرو يكون يعجبكم. دابا غادا ندير خيزو توي مسلوق ومقاد. صراحه انا بعدا كنهضر يعني كتعجبني هاد الشلاضه بزاف، يعني كنفضل هي اغلبيه كتعجبني، كنفضل هي نديرها. دابا ندير حداها من الجلبانه، ملفه كندير حتى الخيار كنحكو نديرو حتى هو كيجي زوين حدا مطيشه ديالي. واش كان ما لقيتوش ما درتوش. ودابا غادا ندير فيها نزوقها بشويه ديال البيض اللي انايا صايبت سالقاه ومقاده. نديرو حتى هو في الجنيبات نزوق به. كل اللي كيدير مع الزيتون كحل، كل اللي كيفرش الخس هو الاولاني لتحت، كل اللي كيدير فيها طريفات ديال الفرماج حمار. يعني داكشي كيبقى اختياري. هذا هو الشكل النهائي ديال التبصيل ديالي. كنتمنى باش تكون عجبكم. هذا هو الطويجين درتو بالفريت. وهذه شويه المناضه. وهذا هو العشاء ديالنا وبغيت نشاركو معكم. كنتمنى باش يكون عجبكم. كنتمنى لكم شهية طيبة. ولا كانت شي محمد تسمح لينا الا بغاتو مرحبا بها. وكنتمنى باش ديروا ابوني وتشاركوا القناه ديالي مع الاهل والاحباب. كنقول لكم شهية طيبة. كنتمنى باش يكون عجبكم. صراحة جا خفيف خفيف ظريف. والسلام عليكم.